السلام عليكم ورحمة الله زبائننا الكرام. اليوم بنقدم لكم جهاز الوويو البولت ريموفر، او اللي هو الجهاز اللي بيساعدك تشيل البولتات او البراغي اللي stuck، اللي مصدية ومش قادر انك تشيلها او انها مجيمة خلينا نقول. تمام، فهذا الجهاز بيعمل بيولد حرارة heat induction عن طريق الوصلات. شوف معاه وصلات باحجامها مختلفة، بتحطه فوق البرغي، انت بتلبس البرغي تمام، وبتعمل توصيل للتيار الكهربائي. طبعا هذا بيولد high induction current. الطريقة تبعته بتحطه من الطريقة هاي من هون، وبتكرب عليه من الجهتين بحيث تثبته بطريقة ممتازة. تمام، وبعدين بتوصله طبعا الكهرباء 220، وزي ال test زي ال gun بيحمي لك، يعني لما تحمل المادة بتتمدد، بمدد لك البرغي بمحله هيك فبفكفكه. تمام، طبعا الجهاز سهل استخدامه، ما في flammable. انت عارف لما ترش المواد الكيميائية هاي او اشي فبصير ممكن يعمل لك flame او اشي وصعب تفكه. شوف هذا بالطريقة هاي بتحطه، احنا خلينا نعتبر هذا القلم اللي حطيناه هو البرغي، فبتحطه حول البرغي وبالطريقة هاي بتسلط ال gun عليه، بيحمى وبيفك معاك بشكل سهل جدا. طبعا زي ما قلنا لكم في عدة وصلات موجودات، سهل استخدامه آمن، ومعطينا الكيبل. شوف هذا الكيبل هذا يعني flexible، بتلفه اذا البرغي او الاشي كبير شوية او صغير او whatever، يعني بتفروا عليه بالطريقة اللي بتناسبك انت، بتفكه وبتركب هذا الثاني. اذا جهاز رائع جدا وممتاز، اطلبوه من شركة المهندس الامارات الشارقة على 0971501679410. اهلا وسهلا فيكم، بنقدم لكم الجديد والمفيد في شركة المهندس، ادوات تفيدكم وتسهل عليكم شغلكم. اهلا وسهلا، ايميلاتنا موجودة، تلفوناتنا، نرحب فيكم في اي وقت ان شاء الله، ومتوفر عندنا.